الاب ديال لامين يامال، ميسي ديال المستقبل، تزوج من غينيا الاستوائيه، خدم بائع متجول في اسبانيا ومرته femme de ménage في ديور عباد الله، وتقاتلوا مع الزمان تا ولد وليد سميتو لامين يامال، ودوك الفلوس كاملين اللي جمعوا استثمروهم في هذا الولد وما فكروش يشريو ديور ولا يبنيو. فيه موهبة كره القدم وفكروا مزيان وقالوا خصنا نعاونوه وندعموه حتى يوصل للحلم ديالو، وما تسوقوا حتى حاجة اخرى من غير ذاك الوليد يحقق الحلم ديالو. ودخلوه للمدرسة ديال البارسا باش يتعلم الكره وبقاو كيخلصوا، قالوا يا ربح يا بحال، المهم حنا نديروا اللي علينا وداك الشيء اللي ما عشناش حنا يعيشوا هذا الوليد. فعلا الدري غادي وكيكبر والنتائج كيبانوا والعائلة فرحانة، هم كاملين اللي كاينين في البارسا كيتنبؤوا بمستقبل كبير لهذا الوليد، يقولوها كاملين لماما خصكم تهلاو فيه راه عنده مستقبل كبير في كره القدم. دازت الايام وجات الايام ولامين يامال كبر، وداك الاستثمار اللي انفستات فيه عائلته ها انتم دابا كتشوفوا يلعب مع برشلونة، هو النجم الاول ديال الفرقة وكيلعب مع المنتخب الاسباني اساسي، وهو النجم ديال الصبليون، كيراوغ وكيباسي وكيسجل الاهداف وكيقدم اداء رائع في جميع المباريات. الفكرة من هذا الشيء كامل ان العائلة امنت بولدها ملي كان صغير، ودابا هو باقي صغير وكتحصد النتائج.